معاك شوفوا ماجورين ولا مزيان لا صبر ما هو يجي قدام وين؟ الناظرين هات الصور هاي ليش خليها فوق لا نصور احنا مو حتى كذا هو اللي يخش يسمين لا يسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا احسن
محمد؟ محمد؟ هطلع في ضابط الجزر؟ خلي شعرها لا سيارة هذا هاي اليوم مضاعت وين؟ ماشي تقبل له هيك قاعد الله يبارك سهل يا قلبي
هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيهم هلا بيك هلا يا بعد روحي اشرب طبيعي النهايه اشرب طبيعي النهايه كلها زين كلها زين ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا بالنهايه طبيعي طبيعي سكته والله سكته تمشيني ما حكيت يا ولد طبيعي زين وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير شبيب يلا اخوي شلونك يا ما ثاني جبنا شبيب بالنسبه للبقره وين احمد؟ طبيعي زاير
عمو دير بالك ما كان عندي علي